بسم الله الرحمن الرحيم. المهندس محمود من مركز الخدمه والصيانه. النهارده هكلمكم عن بعض الاعطال اللي بتواجهنا في منتج LG. منتج LG من افضل المنتجات الموجوده في السوق كتقنيه. تمام. في حاجات العميل لازم يعملها في البيت اللي هي الصيانه الدوريه، اللي هي نظافه الدرج. تمام. يعني الدرج بتاع الغساله بعد فتره من المسحوق زي ما حضراتكم شايفين رواسب المسحوق بتعمل طبقه كده زي الصدى. تمام. احنا بنضغط ضغطه كده وبنشيل الدرج اول باول ونغسله، او ان لو الرواسب متكومه في قلب الدرج ممكن نحطه في فلاش بره طبعا بعيد عن الغساله. ما ينفعش نحط الفلاش في قلب الدرج وبنسيبه. تمام. الفلاش بينضف لي الدرج من جوه. تمام. دي حاجه من الصيانات الدوريه. الحاجه الثانيه في فلتر حضرتك واقفه قدام الغساله. تمام. على ايد حضرتك اليمين من تحت. تمام. بيبقى في باب صغير كده بنفتح الباب ده ونفك الفلتر. تمام. زي ما حضرتك شايف كده هو بينزل جزء شويه ميه بسط. تمام. نفك الفلتر وننضفه من الرواسب اللي هي فيه. تمام. حاجه ثانيه موضوع سحب الميه. تمام. سحب الميه الغساله بعد فتره من الرواسب الموجوده عندنا في مصر الفلتر بتاع سحب الميه بيتسد من ورا. تمام. فبنضطر ان احنا نفك الخرطوم بتاع سحب الميه. تمام. وبنيجي على المصفى اللي هي جوه دي بنفك المصفى دي وبنغسلها بميه. تمام. في حاجه كمان اسمها دوره خل المفروض بنعملها كل شهر عشان ننظف الحله من جوه. ان احنا بنجيب ازازه خل وبنيجي على برنامج القطن اللي هو على برنامج ودرجه حراره 70 او 80 وبنخلي الغساله تاخد دوره كامله على الفاضي. الخل بيتفاعل مع الرواسب اللي جوه فبينضف لي الحله من جوه فالغسيل يبقى نظيف. تمام. ما بنزودش المسحوق عن 150 جرام. الحاجات دي المفروض ست البيت هي اللي بتعملها. طب ايه الحاجه يا باشمهندس اللي انا لو لقيتها لازم اوقف ولازم اتصل بمركز الصيانه، لازم اتصل بفني يكون فاهم؟ اولا اول حاجه واخطر حاجه في الجهاز لازم ان انا اوقف بيها ان الغساله تكون عندي مثلا ما بتصرفش الميه. تمام. في مشكله كده في حاجه اسمها مجمع الطرد، انا لازم اوقف عشان الحاجه ما تجيبش حاجه. طيب الغساله يا باشمهندس صوتها عالي، بس هي صوتها عالي في العصر بس لكن الغسيل شغاله تمام. لا، ما هو في الغسيل مش هيبان مع حضرتك الصوت لان في الغسيل الغساله بتلف على اقل سرعه فمش باين مع حضرتك الصوت. تمام. لكن هو في العصر بتبقى باينه الصوت. لازم اوقف خصوصا في LG، خصوصا في المنتجات اللي زي دي لان المنتج ده منتج انفرتر، بمعنى ان الموتور ده بيبقى لازق في الحله. تمام. هو الانفرتر زي ما ليه مميزات ليه عيوب. من مميزاته ان هو موفر للكهرباء. تمام. لكن من عيوب المنتج ده ان الموتور نفسه في قلب الحله. طيب لو رمان البلي يا باشمهندس فرط والصوت اصبح عادي، الميه اللي بتنزل من رمان البلي دي بتنزل على الموتور. تمام. فدلوقتي هتدخلني في حاجه ثانيه بدل رمان بلي، هتدخلني في اكس حله، هتدخلني في موتور نفسه بايظ. يبقى اذا انا اول ما اسمع صوت لازم افصل. تمام. لازم افصل الغساله. حاجه ثانيه مهمه جدا، الغساله بعد ما تخلص برنامج لازم ان انا اشيل الفيشه من قلب الكهرباء. تمام. طيب يا باشمهندس ما انا فاصل باور. تمام. لازم يعني اشيل الفيشه؟ اشيل الفيشه، ان هي ممكن تبوظ الكارته. انا دلوقتي لو سايب الفيشه دي في قلب الكهرباء، تمام، اصبحت ان الكهرباء داخلالي على البورده. تمام. ممكن البورده دي تبوظ، تيجي تشغل الغساله ما بتشتغلش. طب يا باشمهندس ده انا كنت اخر مره مشغلاها وكانت شغاله كويس. يا فندم حضرتك سايب الكهرباء واصله على الكارته فبوظت الكارته حتى لو هي مبطله. طبعا موضوع الصراصير والكلام ده لازم نبعد الكلام ده كله عن الكارته لان هو ده الجزء الحساس. طيب يا باشمهندس انا ظاهر لي عيب على الشاشه. تمام. يبقى انا كده عندي مشكله في الكارته؟ لا يا فندم انت ما عندكش مشكله في الكارته. تمام. انت دلوقتي مشكلتك كلها العيب اللي على الشاشه ده بيقرا لي الجهاز محتاج ايه، او هو العقل المفكر ده بيشيك على الغساله كلها، بيقول لي انت عندك مشكله في السخان، بيقول لي انت عندك مشكله في الموتور، بيقول لي انت عندك مشكله في جزء معين. يبقى اذا الفني لو مش فاهم هيجي يقول لك بس احنا نغير كارته. تمام. طبعا الكلام ده مش صحيح. تمام. فالفني ممكن يكون رخيص تمام وموفر بس يدخلني في بنوك كتيره، يجي يغير لي كارته ويقول لي موتور ويقول لي مش عارف وفي الاخر المحصله كلها صفر. لا، انا ممكن لو فني فهمان تمام يجي يقول لي يا باشمهندس لا والله ده احنا عندنا مشكله في الصمام، لا والله ده احنا عندنا مشكله في ترمبه الطرد، لا والله ده احنا الكارته دي هتتصلح، لا والله ده احنا عندنا مشكله في لوك الباب. فلازم الفني يكون فاهم. تمام. ده هيرجع لايه؟ للخبره. تمام. الكلام ده كله متوفر عندنا في مركز الصيانه، بيجي لك فنيين فاهمين على اعلى مستوى، ناس بتكشف على الجهاز ويقول لحضرتك الجهاز محتاج ايه بالظبط
واذا كان محتاج ان هو يتنقل مركز الصيانه بيدي حضرتك ايصال معتمد، تمام. لو مش محتاج او العيب حاجه بسيطه بيخلص لحضرتك الجهاز في قلب البيت. لو ظهرت قدام حضرتك اي مشكله اتصل بينا على 17 4 16 وان شاء الله يجي لك فني على اعلى مستوى وتكون مشكله بسيطه باذن الله.